الكلام ده لسياده الوزير اشرف صبحي. اجتنبوا الشبهات. معاكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد منير من قناة كورة أونلاين. أول حاجة يا جماعة هنصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. تاني حاجة جايب فيديو رضا عبد العال، وهو الصراحة المرة دي عنده حق. تعالوا نروح نشوف الفيديو وانفعالات رضا ونرجع نعقب عليها تاني. حسن موسى مشي ليه؟ هل ان هو كان بيطلع يتكلم على غير العاده او على غير التعليمات بتاعه الوزاره؟ طيب هو الكلام في ايه يعني؟ الكلام ان في بعض الامور الصعبه والمشاكل اللي موجوده كانت داخل نادي الزمالك، وبالتالي صعبه ايه؟ هيتم هو حلها. طب ما الراجل يعني الفتره اللي فاتت دي بدا ان هو يقول لك ان انا هحل موضوع القيد وهحل ازمه اتحاد الكوره وهيقعد مع اللعيبه، وقعد مع او كان هيقعد مع الاثنين لعيبه اللي هم هيجددوا، فتوح وزيزو. يعني اذا الراجل ماشي، فانت مشيتوه عشان ان هو بيخرج يتكلم، ولا عشان ان هو بيفضح الفساد، ولا عشان ان هو معرفش؟ سمعت ان في مذكرات متقدمه عشانه ايام ما كان في الهوكي والكلام الفاضي ده. فهم يقولوا لنا بيان كده هو مشي ليه. دي رقم واحد. رقم اتنين، على كل الكلام اللي هو بعد ما هو مشي، فكل الكلام للاستاذ عماد ده، ولا دكتور عماد البناني، دكتور عماد، ان هو اهلاوي، وكله بعت لنا صور على تليفوني انا ممكن اوريها لك، ان هو في قناه النادي الاهلي، وان هو بيقابل مره لعمرو فاروق، وهو بيقابل مع الوزير طبعا اشرف صبحي. فانا بقول للوزير اشرف صبحي يعني اجتنبوا الشبهات. ده راجل راح النادي الاهلي في كذا مره، واتريق كمان في من ضمن المرات اتريق على فرقه الزمالك ساعه وادي دجله. كل الحاجات دي بقول لك اتبعتت، انا ما اعرفوش ولا اعرف مهما كان. حتى لو هو كان حوار اتوبيس تقريبا. لو هو قوي قوي في الحته الاداريه بس اهلاوي، طب يقول انت موديه ليه نادي الزمالك؟ هو نادي الزمالك عدم ولاده؟ انا بكلمك بجد. هل لو النادي الاهلي حصل فيه كده هتودي له واحد زملكاوي؟ ما ينفعش. ولا حد يقدر يودي اي حد يعني ريحته ايه؟ ان هو مثلا دخل حتى نادي الزمالك في تكريم، في عزومه، واخد بال حضرتك؟ ما تقدرش توديه النادي الاهلي، لا. فما ينفعش. بخصوص الصوره اللي مع دكتور اشرف صبحي واستقبل عمرو فاروق، هو راجل شغال كابتن في الوزاره. هو الراجل دكتور عماد البناني من اصلا كان مجلس قومي للرياضه، في قناه النادي الاهلي والتريقه. استنى بس، انا كمسؤول ما انا ممكن يتم استضافتي سواء في قناه الاهلي او في الزمالك. يا حبيبي ماشي. ايوه عادي يعني. دي عادي. انا مسؤول في الرياضه. ولما اتريق على وموجود من قبل ما دكتور اشرف يوسف، ولما اتريق على يعني. ولما اتريق على نادي الزمالك والاتوبيس والكلام ده ينفع؟ لما ساند اسمه محمد ايه اللي هو عضو مجلس اداره النادي الاهلي متواجد حاليا، غزاوي، طارق قنديل، دكتور استاذ طارق قنديل، واخد بالك؟ هو بيسانده ومنزل له بوست. ممكن صديق يا كابتن، حبيب قلبي، صديق حبيب ما يجيش يمسك. هو انا احمد جلال ابراهيم ما صديقي يعني ناس كتير. كل الكلام ده حلو. لو جيت ايه هنا بقى كابتن؟ لا اسمعني. لو انت جيت تمسك الزمالك اقول لك لا، وجمهور الزمالك من حقه انه يزعل ويتضايق. اسمع الكلام. ما هو انت مش بص، كله كوم والتريقه كوم. يعني الصوره بتاعت العمرو فاروق عادي، ومعاه الوزير عادي. ايوه هو راجل شغال. المسانده اللي انت بتقول عليها لطارق ما عادي، واخد بالك؟ صاحبه وحبيبه والكلام ده، وهنا اهلاوي وهنا زملكاوي ومفيش مشكله، والاتنين بيحبوا بعض والكلام ده. بس التريقه على نادي الزمالك في ماتش وبعد كده في اتوبيس ينفع؟ ينفع؟ انا ما تقوليش انا. امال مش انت اللي سائلني؟ اما انا سالك. طب انا بوجه الكلام ده لسياده الوزير اشرف صبحي. اجتنبوا الشبهات. ايوه بس هو انت بتدور دلوقتي على حد كفء من نادي، بص، من ولاد نادي. اسمع من ولاد نادي الزمالك. هات حد في ولاد نادي الزمالك كتير يجي ويدير ده، لان هم دولت فتره معينه وهيمشوا. هم جايين يسيروا الاعمال اللي هي فرقه عايز تسافر، مكافآت مش عارف ايه، الراجل اللي اسمه سوريو عايز لعيبه، هم يوفروا الكلام ده. وهتلاقي لو انت بصيت على اي حد من ولاد نادي الزمالك في الحته دي يخدموا اكتر، مع كل الاحترام للواء حسن موسى والدكتور عماد.